مالكم جاتكم اللقوه؟ مدام الله يخليك، راه القسم كله ما راضيش على المعاملة الجديدة ديالك. سيدي حنا مالنا الا كان واحد ولا جوج مبرسطين القسم، حنا راه باغيين نقراو. انت على من كتحشي الهضرة؟ شكون هما هاد الواحد والجوج؟ ومالك انت مع من كتهضر؟ صافي صافي ميدو صافي، ملي نخرجوا مع 12 غنوريك شكون هما المباسطين. تفهموا دابا النيت، نتوما اللي مبسطيننا ما كتخليوش واحد يحترمكم ويقاضيكم النيت وكتبغيو اللي يتفلى عليكم، مالكم شكون نتوما كاع؟ وبزاف هادشي بزاف، راه حنا جايين نقراو ما جايينش نتحاربوا. انت تحل لك الفم دابا، نتوما حنا هما اللي مباسطينكم وما خليناكمش تقراو. عجباتكم دابا كيفاش كتعامل معنا السادة؟ نتوما عطينا غير التكركير والتفليه. هاي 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 على سليعفانه، تاتي دابا وليتي كدوي، دابا نتوما كلكم ضدنا حنايا. نتوما بركة صافي، راه حنا باغيين نقراو. راه حنا اللي كنضيعوا، هي ما خاسرة والو، وظيفتها ضمناتها. بزاف اصاحبي، دير عقلك امشي. انتما مالكم دابا؟ واش حنا اللي كنشدوكم؟ واش حنا اللي كنوضوا الساعة صاحبي؟ صافي اي شو ها نقول لكم واحد القضية، شي حنا حتى حنا باغيين نقراو، ها كيما نخرجوا نتفاهموا. انت تخرج شو قدامك؟ حنا مبسطين. ما عرفت اخا دابا حنا هما شو هاد الاستاذ ما مسوقاش. ما عرفتش كدير كتعمر داك الشيء، ما عرفتش شنو هو داك السبيد هذا. دوري قدامك وشوف قدامك.